صباح الخير البنات، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير ملي تكونوا كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم واحد الغديوه خفيفه وشهيه ولذيذه بزاف. هاد الغديوه البنات هي كتلاحظوا تلها الحامض، هي الفخيضات، عباره عن فخيضات ديال الدجاج في الفران. اول حاجه غنديروا الحامض نعصروه. بغيت نصوبها بحال التشرميله ديال الحوت، غندير التشرميله ديال الحوت هي اللي باش غنصاوب هاد الفخيضات. عصرت الحامض، نحيد هاد العظم ديالو اللي طاح، ونبداو نديرو العطريه اللي محتاجين ليها. غندير شويه ديال البزار، الدجاج والحوت ما كيبغيش البزار بزاف. غندير سكينجبير، غنضيف كمون. الفخيضات تيجيو رائعين بزاف في الفران، حاجه اللي كتكون ناشفه ما فيهاش اللدام، ما فيهاش الزيوت. تحميره، أي الفلفل الاحمر الحلو، معلقه كبيره صغيره عامره مزيان. غنضيف كذلك القزبور يابس، نص معلقه صغيره. غنضيف توم بودغ، انا هي اللي كنستعمل. اللي كيفضل الثوم الاخرى اللي كيدير الثوم العاديه طريه يدير 2 دروس ولا 3. هاد الطريه زعما الكميه القدر ديالها غنضيف الربيع، كيبقى على حسب شحال غادي طيبي، القدر اللي غادي طيبي غادي ديري العطريه ديالتك. انا كنعطيكم هي فكره، وكل واحد غادي يدير على حسب القياس اللي عنده. غنزيد زيت الزيتون 2 معالق كبار، ونضيف شويه ديال الهريسه. اللي كيفضل الحار اللي غادي يديرها، اللي عنده الوليدات وما كيعجبوش الحار ماشي مهم، اختياريه. واخا هي كتزيد البنه، درت انا هي شويه. اللي ما بغاهاش يبدلها بلاصوص الصوجا. صافي نخلط مزيان هاد التشرميله باش يبان ليا واش نضيف عليها الماء ولا لا. الا جات باقي شويه عاقده قاصحه مازال، غنضيفو على شويه ديال ماشي معلقه ولا 2، شويه. غنجيب الماء، هانتوما شفتوا شويه اللي زدت عليها الماء باش تطلق مزيان هذيك التشرميله. ونجيب الفخيضات اللي عندي غسلتهم وناشفين من البارح. هي هادشي هو، لكن من الاحسن زعما اللي بيصاوبها يكون من ديال التشرميله وهادشي في الليل، احسن من الساعه بساعتها. ناخذ الفخيضات ونفلحهم شويه هكا بالموس باش تدخلهم ديك التشرميله، اني ما نطيب ما رقدتهم حتى النهار بنهارو نهار باش غنطيب هي اللي صابتهم. اما نتوما البنات اللي بغات تديرها احسن ديرها في الليل وتخليهم بيتين راقدين هكاك التشرميله تاعتهم، كيصبحوا كيجيو هائلين المذاق فيهم كتر. غزال احسن من هكا في النهار بنهارو حتى هكا كيجيو. ولكن حسن الدجاج الا بيت راقد في اي كيف ما بغيتي نطيبو الدجاج، الا بيتناه في العطريه ديال في تشرميلتو كيصبح احسن، كيكون في الطياب ديالو احسن من طال الساعه بساعتها. صافي غندير الكميه كلها اللي عندي ديال الفخيضات، نفس الشيء كنفلحهم بالموس ونحطو في التشرميله حتى نكملهم. اللي غادي ندير يديا باش ندلكهم مزيان بهذيك الشرموله اللي عندهم فاش كاينين. لا بدا ندلكهم بيديا مزيان باش ندخلهم العطريه مزيان، وغادي نخليهم جانبا حتى تقرب الوقت نبغي نطيبهم.
ونرجعو باش نشوف نوريكم كي غندير ليهم في الطاوة وغنديرهم في الفران. هيا غادي ندلكهم مزيان. شفتو صافي غادي نخليهم جانبا باش نصاوبو الاطباق الاخرى اللي غادي نرافقو معاهم. صاوبو شويه ديال الروز وواحد الشليضه اللي سهله. صافي دابا دخلت لهم العطريه مزيان، غنخليهم جانبا تيقربوا قيد الغداء. البنات الا دابا بغيت نحضر باش بغيت نرافق الدجاج ديالي، اول حاجه غندير الرز. الا قلنا الدجاج تنقول الرز تيتواتر بزاف معاه. غادي خديت درت زلافه ديال الرز، هذا القياس، هذا العبار. زلافه الرز غسلتها مزيان. غادي نزيد عليها 2 زليف ديال الماء. العبار اللي خديتو ديال الرز غادي نزيدو عليه 2 عبارات تاع الماء. وغندير لها شويه الملحه وشويه البزار وشويه ديال الزبده. الزبده او زيت، انا غندير اليوم شويه ديال الزبده لان باش ملي غادي يطيب هذاك الشيء غنضيف عليه الزبده غادي تجي معاه. ما عادش ندير لا زيت الزيتون لا زيت المائده، غندير شويه ديال الزبده وندير في طنجره الضغط. ملي تبدا الصفاره كتصفر غادي نقصوا عليه اقصى، نقصوا مزيان النار حتى ما تبقى فيها شويه ونحسبوه 5 دقائق. كتحلي كتلقاي الرز كانه فورتيه كيطيب، تيكون حبه وراه حبه. هذا الرز كلاصي وكيجي زوين وكيجي لذيذ سميتو، ما كيكونش معجن لك. دابا غنمشي نديرو طنجره الضغط ونرجعو نكملو بقيه التحضير. البنات هاني رجعت لكم بعد ما الدجاج ترقد والرز راه طاب. غادي نوريه لكم. دابا بغيت نديرو الفران، قربت الوقيته ديال الغدا نديرو الفران. خديت مول درت فيه ورق الطبخ ودهنته شويه ديال الزيت وغنحط فيه هاد الفخيده ديال الدجاج. كتشهيوه كتجي لذيذه بزاف وكنبدلو بها الروتين ديالنا ديال الدجاج وداكشي اللي هما فين كنديرو. هاد لاصوص اللي بقات غندير فيها واحد شويه بطاطا. وانتم لكم اختيار، ديروا بطاطا ديروا خضره اخرى اي حاجه كتفضلوها ديروها. انا درت شويه ديال البطاطا، انا بنتي كتفضلها عزيزه عليها بزاف، درت لها هاد شويه. غنديرو مع الدجاج طيب حتى هي كلشي غادي يطيب في الفران. راه زدت الملحه قبيله راه ما درتهاش نسيتها. صافي كناخذ هاد لاصوص نزيدها فوق الدجاج وكنعاود نغطيه في هذا عفوا بورق الطبخ وندير فوقو بابي الومنيوم وكنخشي. البنات الرز هو طاب. نتوما كتلاحظوا قلت لكم راه تيجي بحال مفور، ها حبه تبع حبه، ما معجن ما ملصق ما والو. بهذيك الطريقه اللي درتيها راه هكا كيجي لك بها الرز. القياس الرز اللي عندك كديريه 2 ديال الماء وديريه في طنجره الضغط زويته ومليحه وشويه زيت الزيت. كتصفر الكوكو تحسبي 5 دقائق وكتنقصي البوطه، عفوا تصفر الكوكو تنقصي البوطه تحسبي 5 دقائق وتطفي وتخليه حتى تيبرد وتحليه تلقيه على هذا الشكل. هانتوما زدت لا كريم 2 معالق كبار ولا نص كاس، راه شاعله عليه النار لكن هي شويه كتبان لكم لانها شويه مهيله باش ما يلصقش لينا في الكاسرونه وما يتعجنش. هو ما غاديش يتعجن، غير النار خصها تكون مهيله. غنزيد الفرomاج تيسخن مزيان ويذوب لا كريم، يعني نزيد الفرomاج باش نزيدو يذوب ليا ونحيد الرز ديالي. صافي
غنحركو واخا تحركي واخا راه ميتجن ما حتى حاجه تيبقى هكاك. دابا غنزيد الفرماج. هانتوما كتلاحظوا زدت الفرماج اللي عندي موتزاريلا هو اللي عندي درتو. الا كاين الحمار ديروه، كاين الفرماج سيدار دير شيدار ديروه، اللي عندكم ديروا. عندكم 3 انواع، ب3 خلطوهم كل واحد منه شويه وزيدوه الروز ديالكم، راه كيجي به هائل كاع. الا كانوا الفرماج ب3 كيجي واحد الروز اللي روعه، زعما مذاق خطير. وشي حاجه اللي مخالفه، ماشي شي حاجه اللي واحد المذاق مخالف للرز. وغنصحوا الذوق بشويه الملحه وشويه البزار. صافي دابا الرز ديالنا تقريبا وجد. غنحركو شويه. شفتو كي كتلاحظوا داك الفرماج ملي داب كيولي معلك هو الرز. دابا غادي نغطي عليه ونطفي عليه النار ونغطي حتى نبغي نقدمو. هاكا نغطي ونخليه. دابا غندوزو نصاوبو شليضه اللي عندنا، شليضه بسيطه بزاف. نصاوب التليفون والمقادير موجده اهو، مقطعه كاع المسائل موجده. ندير الخس، غسلته وخليته تنشف قطعته. وغنضيف عليه مطيشه، لافوكا، التفاح، الخيار، شويه المايس. هاد الشليضه كلها كي كيقدمها كلها على حسب الذوق ديالو، كلاش كيدير فيها. كاين اللي كيكتفي بالخس والخيار والمطيشه بوحدهم، كلها على حسب اش كيفضل. غنزيد الخيار، مطيشه، زيت الخس، مطيشه، الخيار. ونزيد التفاح كيجي بنين معاهم. ونزيد لافوكا. كاين مرات اللي كندير كنحيد لافوكا، كندير هادوك نحيد لافوكا ونحيد المايس، كندير التفاح والخس والمطيشه بوحدهم ونزيد عليهم شويه الزبيب حتى هما كيجيو هائلين. الحلاوه وديك الحموضيه والملحه اللي كنديرو كيتجانسوا دوك المذاقات، تيعطيو مذاق غزال. غنضيف الملحه والبزار وشويه ديال الزيت وشويه ديال الحامض، شويه ديال البزار، شويه ديال الحامض. ما كتعجبنيش تكون حامضه بزاف، شويه اللي غنضيف. نعصر شويه ونضيفوه. ونزيد شويه ديال زيت المائده. كاين اللي كيدير لها كيفضلها بزيت الزيتون، حتى هو كيجي بها زوين، كيجي حتى تكون زينه. شلاضات كتكون حتى بزيت الزيتون كتجي بنينه. انا نزيد ندير زيت المائده. كاين كيضيف ليها الطون، هاد المقادير، كيضيف الطون، كيضيف كاشي، فرماج مقطع، كلها على حسب الذوق ديالو. صافي دابا الشلاضه موجوده، نخلطها مزيان ونخليها في الثلاجه حتى يكمل لينا الدجاج بالطياب. صافي ورجعوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الطبق كي غادي نقدمو. ما تمشيو فين تشوفوا معايا الطبق النهائي. الدجاج كي قلت لكم راه درتو في الفران تقريبا 40 دقيقه حتى 45، اللي وجد 40 دقيقه. كنحيد عليه لابابي الومنيوم كنخليه كيتحمر له. 40 دقيقه غالبا كيطيب على درجه 180. البنات بعد ما وجدت الغديوه ديالي رجعت لكم قدمتها اطباق فرديه كل والحصه ديالو كل الطبق ديالو. هانتوما كتلاحظوا الدجاجه هو طحمه هو بطيطه، تشوف كي جا مذهب وغزال، وحتى البنه راه بنين بزاف.
ملي طاب حيدت ليه بابي الومنيوم وخليته كيتحمر. الرز درتو في الزليفات وخويته على هذا الشكل. هذيك لاصوص كاينه في الدجاج، درت مشويه. شلاضه زيتها بالبيض، الا عندك زيتون الاسود زيتون الكحل كاين، ديريه من الفوق حتى هو كيزيدها المنظر. هنايا زويت شويه الزيتون بالزعتر، حطيته تما مشرمل بالزعتر، درتو في الطبق. ما بقى لي دابا الا نودعكم نقول لكم شكرا على المتابعه، وكنتمنى انكم تجربوا هذا الطبق، ما غتندموش الا جربتوا، انه الطبق اللي شهي بزاف وسهل في التحضير. وشكرا والى اللقاء ان شاء الله فيديو جديد. وكالعاده اي واحد تيشوف القناه ديالي اول مره يضغط على الجرس في كيف اسفل الفيديو يشترك فيها ليصل دائما الجديد ديالها. وشكرا والى اللقاء.